السلام عليكم، مرحبا بكم فيديو جديد. ان شاء الله الفيديو تاع نهار اليوم تنال اعجابكم. طولت الغيبة عليكم، ولكن هذا الغيبة موراها مفاجاة. راني جيت لكم في واحد المفاجاة غادي نشاركها مع خواتاتي تاع les abonnés. كما قلت لكم مفاجاة عن قريب. ديروا لنا abonner و j'aime وقرعوا الفيديو اللي غادي نوجده لكم. هنا البنات بعد ما شربت قهوة كنت déjà درت بطاطا هنا تفيت باش نديروا بطاطا سلطة. انا عارفين هذه période تاع الصيف، غير شكشوكه، بطاطا، سلطة، هكا frites، la purée، حاجة خفيفة. كنت وجدت غليت البطاطا، نقيتها، درت البصله، الطوماطيس، درت البيض، درت ال thon. كان عندي واحد morceau تاع fromage chef، طلعت به نصه، درته في المايونيز، واللي كان باقي لي قطعته درته هنا في السلطة. درت هذيك المايونيز تاعي خففتها بهذاك الزيت اللي صفيته من ال thon باش تجيني خفيفة كما راكم تشوفوا. درت هكا غير شوية معنوس، هناك خاصنا غير شوية زيتون، وهذا هو فطورنا. ندخلوه يبرد. le temps اللي وجدت الفطور، c'est bon، كملت مع الكوزينة. كان عندي شوية قش، قلعته، طبقته، و en même temps راني كيما نقولوا هكا ننفض في الصوالح. هذا هو نهارنا كي غادي يفوت، خاطش راه كيما نقولوا الحمان نحاولوا toujours نكملوا على بكري. هنا كنت بدلت les draps، عطرت ثاني تاع الدراوه تاع ولادي. هنا بلاصة تاع الهام ما خربش فيها، خاطر déjà الهام كان دايرة ال vaccin، كانت شوية الحمى طلعت لها، يعني ما بغيتش نخرب فيها، خليتها راقده في بلاصتها. وانا يا البنات كنت خدمت commande تاع صابلي، بغيت نشارك معكم الوصفة. رانا عارفين العيد قرب والصيف قرب والمناسبات هكا، تبغي تحطيه هكا للدراري ولا تديه في يدك ولا. هنا عندي 250 غرام تاع دهان، استعملت انا هنا Label. عندي بيضة كاملة مع صفار بيض، عندي كاس زيت، كاس سكر glacé مغربل، عندي la vanille، وعندي الفرينة، وعندي كيس تاع خميره الحلويات. كما راكم تشوفوا هنا غادي ندير هذاك 250 غرام تاع دهان مع كاس سكر glacé مغربل والكاس تاع الزيت، ونزيدو هذيك البيضة مع صفار بيض. هذاك الصفار الزاوج تاع البيض غادي من بعد دوك تشوفوني شدرت به. كما كنتو تشوفوا البنات، هنا نقعد نخلط بال batteur غاية الغاية، ومن باش من بعد نقعدو ندخلو في ديك الفرينة وهذيك الخميره. كما قلت لكم البنات، كاين مفاجاة عن قريب راح نشاركها معكم هنا في اليوتيوب على شكل فيديو. انا نحاول، هي كما نقولوا راني عادك في البداية، مازال ما كملتها، mais انا راني مصوره شي لقطات غادي نشاركهم معكم عن قريب ان شاء الله. ما تحسوش، ما بالك قبل العيد ولا مور العيد، الله اعلم. هي كي نقولوا كما كل تعطيله فيها خير. وهذه هي، قلت لكم نشارك معكم، قعدوا مبرونشين هنايا عندي في القناة، فيها افكار، فيها بزاف الصوالح غادي كيما نقولوا نشاركهم معكم، ونزيد تخلوا لي رايكم في التعليقات. كما كنتو تشوفوا البنات، هنا راني نزيد في الفرينة، en même temps راني نلم في هذيك في الصابلي تاعنا. هنايا بعد ما لميت هذيك العجينة، كما راكم تشوفوا عجينه الصابلي، هنا جبت sachet باش ما نقعدش نحلها بالفرينه وتيبس لي هذيك la pâte. انا نديرهاش رقيقه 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 وما نديرهاش غليظة، خليها حوالي 1 سنتيم. كما كنتم تشوفوا هنايا نقعد نحل فيها هكا بال sachet. والطابع تاعي toujours انا عندي هذا الطابع شوية صعيب في الحبة، تنقرض لي، يعني toujours اللي كنعاون بالفرينه. كما راكم تشوفوا ندير بها خطره زوج، من بعد تقعد تلزق هكا. alors toujours اللي قليت جبت قابصه، درت فيها هكا فرينه وقعدت نعاود نحل. هنا كاين حبات غادي نخليهم هكا simples، وكاين حبات غادي نديرهم بالكوكا من الفوق. alors الحبات اللي غادي نخليهم simples ما غاديش ندهنهم بياض البيض. هذاك البياض اللي قلت لكم تاع صفار اللي استعملته غادي ندير له شوية تاع la vanille. انا كانت عندي هنا la vanille غبرة، الا كانت عندك liquide تجي غاية. كما راكم تشوفوا هنا قعدت ندهن في هذاك البيض اللي كنت درت له la vanille باش تقلع على هذيك الريحة تاعه، وغادي نقعد ندير فوقه الكوكاو. هنا لا كان عندك كوكاو effilé يخرج شباب بزاف. انا هنا كان عندي كوكاو normal، كما كنتم تشوفوا طحنته وراني نحاول نديره. هذاك اللي يبقى منا مدري منا ومنا بعد ما طيب، automatiquement غادي تسحقيه ديري فوق مسكوتشو ولا ديري فوقه croquis ولا يعني يستعمل. هنا بعد ما كنت c'est bon طيبته، زينته هكا، بلحته بال confiture، وهذاك الباقي درت له السكر glacé. قلت لكم لا درتيه بالكوكاو effilé يخرج هكا. وهذه هي الطلبيه اللي كنت خادمتها. الا بغيتو تبعوا les stories تاعي، دخلوا الانستغرام والفيسبوك مينا سويت، وانستغرام تاعي مينا سويت 31، le même كيما نقولوا photo de profil تاع اليوتيوب، تاع la chaîne يوتيوب، تلقوها تما البنات. هنايا حشيه هنايا كانت الهام كانت شوية كانت فطنت. هنا القش كيما نقولوا اللي دارت به ال vaccin، كي جات قلعتها لها خليتها بتريكو وعاودت لبستها لها. كان شوية حمى، خرجنا ناكلو هكا la crème، ايا خرجتها معايا. كيما كنتم تشوفوا هنايا راهي تمشرت. كما كنتو تشوفوا هنايا راه يتمشى، راه كانت شوية مضراره. هنايا طلعنا ديناهم ياكلوا la crème. انا الدقيقة التالية بانت لي ناكل les gaufres، خير الدين تاني كلا les gaufres بابا. كما راكم تشوفوا هنايا كانت دعوه معمره، يعني كان الحمان. هنا انا قلت لهم ديروا لي chocolat tartiner وديروا لي هذيك تاني sauce Lotus، جات ذقتها déjà مع الخطرة مع la crème، جات شابه كما راكم تشوفوا هنايا. وكملناها هنايا بهذا ال jus de citron. هذا هو فيديو تاعنا اليوم، هذا هو شاركت معاكم هنايا في الفيديو. ان شاء الله فرجه ممتعة وقعدوا معنا branchés.